السلام عليكم، مرحبا بكم في tutorial اخر تاع langage C. انا tutorial 25، بقاو لنا جوج اخرين ونساليو. اذا مورا هذا ان شاء الله غادي يكون ال projet. اذا قبل ما تبداو ال tutorial شدوا ليا وكوبيو وبارطاجيو، لان ال tutorial غادي يكون مزيان. هذا ما فيهش كود كاع، ما فيهش كود، غنوريكم الكود ولكن انا ما غنكتب حتى حاجه. اذا الكودات déjà واجدين وما des projets déjà كنت صاوبتهم ملي كنت في ال première année، فاش كنت نقرا في ال langage C. اذا هادو des jeux، ماشي تقريبا ماشي كاملين. المهم هادو des jeux غادي نوريكم واحد بواحد وانتم غتختاروا شكون اللي بغيتو باش نخدموا في ال projet ديال la fin de formation، d'accord. اذا قبل ما تديروا بارطاجيو الفيديو باش يشوفوهم صحابكم تا هما، لانهم غيحتاجوا les projets. Voilà، bouncing ball، غنبداو بال bouncing ball. اذا هذا console كما تشوفوا تعطي واحد الكره وتبقى تحركها بحال كما تتحرك في ال Counter Strike. S تتهبط لتحت، D تجي اليمين، Z تطلع الفوق، و colonne تترجع لليسار. اذا هنا ممكن تلعبوا نتوما بهذا كما بغيتو. بهذه ممكن تصاوبوا داك الحنش اللي تيكون في نوكيا، غادي تصاوبوا بالزربه. اذا تبقاو تشونجيو ليه ال direction ديالو، فيما تزاد تزيدوا ليه كره اخرى موراه. هي اذا هاد الكره هي O، la lettre O، اذا ماشي شي حاجه عاوتاني. Voilà، هنا تعطيك les coordonnées ديالو، انت تتحرك دابا باق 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 باق، مزيان. اذا هذا ال projet الاول هذا مزيان، وفيه واحد ال concept جديد اللي هو ديال les threads، تدير جوج الحوايج دقه واحده. اذا كما تلاحظوا هنا شي وقع هنا، راه l'écran راه خدام وفي نفس الوقت تيتسناني نبرك على شي حاجه في ال clavier. اذا تندير جوج الحوايج دقه واحده. المرة الحاجة الاولى اللي تيدير هو انه تي actualiser l'écran، كما تلاحظوا راه هادي تمشي وتجي vite fait، وفي نفس الوقت ال thread الاخرى، الحاجة الاخرى اللي تيدير في نفس الوقت هي انه تيتسناني برك على شي حاجة في ال clavier، بحال ال event listener تيتسماو في شي بلاصة اخرى في des langages اخرين. Voilà، عندنا ديال bouncing ball. سودوكو، ال mini سودوكو ما صدقش ليا مع الاسف. اذا كنت باغي نصاوبو، اذا كيفاش نصاوبو؟ هنا انه يجينيري ليا واحد ال grid تكون يجينيري automatiquement، فيما دخلت يجيب ليا grid جديده، يعني شبكة جديده، ونبقى نلعب كل مره. بطبيعة الحال هو غادي يصحح لي واش صحيح ولا لا. اذا بالنسبة للتصحيح راه غادي يكون ساهل، ولكني راه déjà كاين تصحيح غادي يصح، ولكن باقي عندي مشكل في سميتو في ال grid. كما تلاحظوا هي جينيرات وحده ولكن عندي 8 معاوده، تيبقى حاصل في واحد ال boucle. اذا valide تساوي zéro، اذا هاد ال grid ماشي valide. اذا غنحيد هادي، ما بالنسبة اللي بغى يخدم عليه نعطيه ال code source يكمل عليه. Slider غنشوفو من بعد. سودوكو اذا هي هادي نفسها النيت، غير les algorithmes كنت نجربهم هنا عادة نلوحهم في الاخرى، حتى هي ما خدماتش. هذا ال test نشوف شنو فيه. هذا ال test ديال ال thread، تيسنى نبرك على شي حاجة باش يقول لي ال thread راه سالات. هذا ال thread هو باش فاش هنا بديت ندير les tests قبل ما ندير هاد ال bouncing ball. اذا انا من تنبرك على A تيبدا يحسب ليا هنايا الارقام بالزربه، تنطلق A تيزكا، تنبرك على A تيبدا يحسب، تنطلق A تيزكا. Voilà، غادي ندير back دابا وغادي نشوفو حاجة اخرى. خليها الكازينو حتى الاخر ونرجعو ليه. Conversion string var، هذا غير test ما صدقش، هو صدق ولكن ماشي كيما بغيتو. Exemple ديال les jeux en console، هذا ماشي ديالي، هذا غير عطاتو لي الاستاذة اللي كانت تتقريني. Game template، اذا هذه هي ال template تاع ال game. شوفوا اي game بغيتو تصاوبو ب langage C تكون بحال هكا. اذا كما تيوصل لهنا la fin ديال l'écran تيرجع لهنا وتيبقى غادي. اذا هذه البداية ديال داك ال jeu تاع Snake كما قلت لكم اللي كاين في نوكيا، وبطبيعة الحال ممكن تصاوبوه نتوما تكوستوميزيو شوية باش دير واحد la barre هنايا وتولي تضرب هاد الكره، تجي حتى لهنا تضرب في la barre وتطلع. ولا بغيتو نخدمو هادشي ensemble بحال هداك ال jeu، les jeux اللي تيكونوا في داك نينتندو داك الصغير، ولا ما عرفت شحال تيدير، 13 درهم راه تيتباع دابا، دوك les jeux اللي ساهلين. Voilà، how quick are you، حتى هي مزيانه. Loading animation، غادي نرجع لهنايا. وغادي اذا هادو هما اللي مزيانين. slider شفتوه في ال tutorial اللي فات. اذا غنشوفو دابا وحده بوحده. La méthode 3، loading animation، brain test، هادي مزيانه، عقلوا عليها. اذا شنو تيدير هنا؟ Une fois تبدا تلعب تيبدا يعطيك واحد الارقام عشوائيين وانت خصك تخرج النتيجة vite fait. اذا هنايا 13، تيقول لك wrong، اي 7، voilà، 8، 9، 7. خصها تيكملو خمسة الأرقام، 9، 9، 4، 8، 12، 5، 13، 4، 13، voilà. تعطيك score ديالك، total score. إذا 9 على 10، total time 34. Mon niveau هو niveau 3. اذا قد ما زربتي في le temps ديالك تيدخلك في واحد ال niveau اخر، voilà. اذا الا بغيتو تلعبوها حتى هي brain test، انت تتلونسي ال jeu، une fois تعطي ال réponse تاع ال question الاولى، voilà. بحال هادي مثلا، هادي اللي غلطت في هادي، 14 ماشي 13، 6 6 12، 4 8 12، 7 2 9، 8 17، 5 12. إذا 9 wrong. إذا راه ما نكملش هنا لأن embarrassing، ما كاين مشكل. المهم نتوما جربوا ريوسكم في هاد ال jeu brain test الا بغيتو نصاوبوه، سميتو brain test. عقلوا على السميات باش تكتبوهم ليا في les commentaires لتحت. عندي هنايا loading animation، loading. اذا الا بغيتو تصاوبوا هاد l'animation تاع loading تبقاو يتزادوا هاد النقاط هنا. اذا ماشي شي حاجة بطبيعة الحال. هادي ما عرفتش شنو هي، smiley face، هادي غير كنت نتيستي شي وجه ولا ما عرفت شنو هداكشي. How quick are you؟ Slider شفتوه. بالنسبة اللي ما شافوش، تكتبوا هنايا شي حاجه، مثلا محسن. هاد slider هذا طلقتو، اي خصني modifier ليه في الكود. Sleep time مثلا نديرو 500 millisecondes، voilà، محسن محفوظ، voilà. هو خدام، تيبقى يدور في هذيك الكلمة كما تشوفوا فوق محلات، فوق الصيدليات وداكشي، voilà. اذا نحيد عليا الكود، كما قلت ما كاينش كود اليوم. كاينه tic tac toe وكاينه how quick are you. اذا هذه مزيانه، غتشوف ice speed، شوف اش دير هاد ال jeu. تسولك how fast are you، wanna try؟ Okay، do your best. تتسناك تبرك على entrée. Une fois تتبرك على entrée خصك تعقل على تيبداو يبانو لك ارقام هنايا، تيبقاو يبانو في l'écran عشوائيين وانت خصك تعقل عليهم وديرهم بنفس الترتيب. مثلا انا نشوف، voilà، الا لاحظتوا راه بانت واحد 9 هنايا، اذا غنكتب 9 وندير entrée. Good، next level، level 2، ready؟ Okay، 4 2 4 تبعها 2. Level 3، ready؟ Entrée، 7 9 4 7، اي غلط، 7 9 4. المهم راه 9 4، المهم راه كنت عارفة. Wanna try again؟ 7 9 4، voilà، تعطيك ال correction. انا غادي نعاود عاوتاني، 8 2 1، 8 2 1، good، ready، set، 7 5 2 1، 7 5 2 1، voilà. اذا غادي هكاك، اذا هادو غادي يقويو لك الذاكرة ديالك بطبيعة الحال، لا هي لا هذيك وهذيك الاخرى ديال ال maths ديال ما عقلتش على السميات مزيان لانني شحال هذا ما شفتهم، راه ما راجعتش هاد ال dossier كما لاحظتوا قبل ما نجي لل tutorial. هذيك ديال ال plus. اذا هادو راه تيقويو لكم الذاكرة بطبيعة الحال. Ice speed صافي خلاها تما. كاين عاوتاني slider درنا loading anima، باقي كازينو. غنشوفو tic tac toe ولا كازينو؟ نديرو كازينو هي الاولى، voilà. كازينو اش دير؟ عندك 20 درهم تتبدا بها، voilà، وتتقمر بشي حاجة شحال بغيتي. مثلا غنقمر انا ب10 دراهم بالنص، تنحس بانني غادي نربح، والله اعلم، غنشوف. باق vous avez perdu 10 دراهم. علاش perdu؟ لان هنايا شنو تيوقع؟ تيختار ليا واحد الارقام، وإلا جاو جوج بحال بحال تنربح، الا ما جاوش بطبيعة الحال مشى ليا داكشي اللي ربحت به. وكما تلاحظوا هنا راه تيدير واحد l'animation قبل ما يختار الارقام. voilà، ها انتم شوف، بقات لي 10 دراهم دابا، لانني lucky بزاف ومحظوظ، غادي ندير 10 دراهم ونشوف واش غنربح. vous avez perdu. ما كيما حتى حاجه. اذا ال jeu ما دايرش فيها شي لعيبة ديال ال cheat باش نغش ولا شي حاجه، اذا خسرت. vous avez عاود عطاني 20 درهم باش نبدا، لان ما بغيناش نخسروا الناس. اذا اللي خسر ما يحتاجش يعاود l'application. faites vos paris، نقمر ب 20 درهم اخر مره. vous avez perdu. عافاك، كان اللي صوبتك، عافاك، هايا ها هي. وشوف، زيد معاه، ها والو ما بغيتش. الا قمرت دابا بدرهم غادي نربح، تا درهم طمع فيها مسخوط الوالدين. انت لا، ما عنديش، عندي 7. Bravo، voilà، bravo، vous avez gagné 7 دراهم. دابا ولات عندي 14 درهم، تي غنقمر بما كامل. Bravo، vous avez gagné 14. انا وليت lucky دابا 28. انا بديت نطمع، انا غنخسر كلشي. يلا شتي، خسرت كلشي. المهم خرجت شوية على الموضوع. اذا هادو زوينين تلعب بهم، خصوصا الا صاوبتيهم انت بوحدك، غادي يعجبك. عقلوا على السمية كازينو. دابا tic tac toe، tic tac toe تنسميوها ب XO في المدرسه، شكون اللي ما لعبهاش؟ Tic tac toe هي هادي، تنكتبوا السمية تاع player واحد مثلا محسن، player جوج مثلا احمد، وتعطيك محسن turn. غتلعبها محسن ب X. اختار la case فين بغيتي تكتب داك X. اذا انا بغيت la case 5، اذا voilà تكتبها 5، ولا احمد turn وعنده O، فين بغى يلعب؟ في التسعود، voilà، ولا التسعود O. اذا غادي نسيمولي ديك القضية ديال الربح، غادي ندير 3 هنايا، غادي نلعب ب X في الجوج، واحمد غادي نلعب ليه في الستة، وبطبيعة الحال محسن اللي غيربح. غادي ندير 8، voilà، ربح محسن ومشى l'écran. بلاتي نشوف، واه ربح ومشى l'écran. اذا هادي bug ما كانتش فيها بحال ولات. كما تلاحظوا راه عاق بان برك جوج مرات. غادي نعاود 4، 5، 7. اذا هادي bug في l'application. المهم كانت شنو كانت تدير؟ كانت تافيشي لك بان هذا خينا راه ربح وكذا، عادة تتبدا ال game من الاول. Voilà، وقيلا مشات لهاديك ال F flash ولا شي حاجه. المهم دابا نصاوبها من بعد. اذا هادي هي ال tic tac toe. المهم تيوريك شكون اللي يربح. غير ما عرفتش مال ال bug، ما بغيتش نجبد الكود دابا، خليت ال projet نشوفو اشنو بغيتو، شنو اختارتو. اذا هادو هما les jeux اللي قلت لكم. ما عرفت واش نسيت شي حاجه، ندوز بالزربه. Bouncing ball، كازينو. نشوف هنايا واش كاين شي حاجة اخرى، حيت تنكون بعض المرات نخدم les projets تنساهم في des dossiers، بحال مثلا هذيك ice speed، خلي هادي loading، بحال هادي brain test، هي هادي اللي قلت لكم brain test، نسيتها تما. Voilà، غندير لها X، contrôle X، brain test باش تختاروها نتوما. اذا هادو هما les applications. Bouncing ball ما وصلت حتى حاجة اخرى، كاينه غير bouncing ball slider. OK، good. اذا هادو هما les jeux اللي كاينين. بغيتو حتى les méthodes ديال les tri، triable، tri par sélection، اذا حتى هما مرحبا. المهم نتوما اختاروا ال projet شنو بغيت ديروا، وغادي نشوف ال projet اللي عليه ال rating بزاف، اللي عليه التصويت بزاف. اذا خصنا نديرو ربما شي règle باش على التصويت، لان غادي يتخربق داكشي. يكفي انك تكتب سميه تاع ال jeu بلا ما تكتب ليا بغينا هادي ولا بغينا، كتب غير السمية تاع ال jeu في commentaire باش انا نحط قدامي واحد ستيلو ورقه، وال jeu اللي جا نكوشي عليه باش نشوف شحال من صوت فيه. اذا les commentaires من الافضل يكونوا في اليوتيوب. اذا سيروا لل chaîne تاع يوتيوب الفيديو. les commentaires ديال الفيديو في اليوتيوب ماشي في الفيسبوك، لان انا غن partager الفيديو في فيسبوك، ولكن بركو عليه باش تفرجوا فيه في اليوتيوب، وفي les commentaires تاع اليوتيوب بركو اش من projet بغيتو. voilà، اذا داكشي اللي اختاريتو اللي خرج في ال résultat هو اللي غادي يكون l'objet ديال ولا sujet تاع les tutos، جوج tutorial ات جايين. وإلا لقيت شي جوج متشابهين، راه بطبيعة الحال غادي نديرهم بجوج. الا خرج نفس التصويت على جوج ديال les projets، غادي ندير واحد في partie الاولى، واحد في partie الثانيه، واخا كاع نضيعو فيه ساعة ولا ساعتين ديال الوقت، ماشي مشكل. اذا نتمنى يكون عجبكم هذا الشيء ويكون كافيكم. اللي عنده شي idée اخرى كاع يقدر يعطينا نخدموا عليها. ونشوفكم فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو وديروا j'aime، حنا بغينا بزاف الناس اللي يختاروا ال projet اللي غنخدموا عليه. اذا ما تنساوش تبارطاجيو، ديروا j'aime، ونشوفكم فيديو اخر ان شاء الله.